انا كبيرة غير في la taille صغيرة، كل صباح في الصنعة نسيق نغسل ندير كلش كلش كلش. بصح لا ماما الله يرحمها ماتت، ومرت بابا نعيط لها ماما. خطا في واحد الايام قالت لنا استاذه تاعنا يوم عيد الام، وانا فرحت فرحت فرحت، لقيت ورده حمراء عطيتها لماما. واش قالت لي؟ روحي عليا بالكم التمهبل تاعك، راهم يستناو فيك الماعن تاع البارح. بكيت بكيت بكيت. انا طفله بريئة حابة نعيش طفولتي، خلونا نعيش طفولتنا، خلونا نعيش طفولتنا، خلونا نعيش طفولتنا. وهذا نداء للوالدين، للناس الكامل، الاطفال، الوالدين، البرة، للشارع. نعم. للناس اللي يعرفونا، خلينا نعيشوا طفولتنا، صح ولا لا؟ Bien sûr. الطفل خلقوا ربي باش يعيش طفولة، الطفولة تاعو. وعلى بالك الدار اللي فيها دراري يقولوا فيها البركة، فيها الابتسامة، فيها الاخر. انتم تاني في الدار هكذا، شحال راكم في الدار؟ وحدي في الدار. ما تزيديليش. ايه OK، معمره عليهم الدار. دوك سما كيتفشي ديري واش تحبي. قل شوية هكاك. ما تخافيش ما باش يشوفوا فينا، ديري رايك ديري رايك، وقول لهم يشروا لك واش تحبي، راكي تحبي هكذا.